السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة معانا عرض جديد من شركة الناهر للتنمية العقارية في اسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل العجمي، الكيلو 21. العرض بتاعنا النهاردة إن شاء الله roof في شارع رئيسي 25 متر. هنا عندنا الشارع الرئيسي، وهنا عندنا واجهة العمارة، وعندنا ال roof الدور الخامس، عمارة 5 أدوار. هنا عندنا الشارع من زاوية تانية، وهنا عندنا المدخل. بسم الله ما شاء الله. هنا عندنا المدخل، بسم الله ما شاء الله. وعندنا السلم، وعندنا الاسانسير. بسم الله ما شاء الله. هنا عندنا باب ال roof، بسم الله ما شاء الله. وعندنا ال reception، اللهم صل على سيدنا محمد. تشطيب هايلوكس. وهنا عندنا واجهة المطبخ، بسم الله ما شاء الله. وهنا عندنا ال reception من زاوية تانية. وعندنا البلكونة والسلم داخلي للسطح. الله أكبر، العزة لله. بسم الله ما شاء الله. هنشوف مع بعض. هنا عندنا واجهة المطبخ وطرقة التوزيع لغرف النوم والحمام. وهنا عندنا المطبخ من الداخل. وعندنا عداد الكهرباء، عداد قديم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنا عندنا أول غرفة نوم. وهنا عندنا تاني غرفة نوم. وهنا عندنا الحمام. وهنا عندنا طرقة التوزيع من زاوية تانية. وهنا عندنا الشارع، وعندنا رؤية البحر. وهنطلع مع بعض السطح. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. هنا عندنا تكعيبة على السطح. وهنا عندنا ريسبشن. وعندنا غرفة نوم كبيرة، ثالث غرفة نوم. بسم الله ما شاء الله. وهنا عندنا الحمام. وكده العرض بتاعنا انتهى، وهنتكلم مع بعض عن التفاصيل. وبكده العرض بتاعنا انتهى، وهنتكلم مع بعض عن التفاصيل. العرض بتاعنا النهارده ان شاء الله roof بالسطح في شارع رئيسي 25 متر، يصلح للسكن الدائم والمصيف والاستثمار العقاري. ال roof مسجل في جمعية القوات المسلحة، وحصه في الارض، وعداد كهرباء ومية واسانسير. عمارة 5 ادوار، شارع 25 متر، شارع رئيسي. ال roof بيشوف البحر بكل وضوح. المعاينة مجانا طول الاسبوع من الساعة 10 صباحا ل 6 مساء. مكونات ال roof ان شاء الله 3 غرف نوم و2 حمام ومطبخ كبير امريكاني، بلكونة كبيرة، و2 reception. زائد السطح، زائد سلم داخلي للسطح، زائد تكعيب على السطح. العنوان الاسكندرية، مدينة 6 اكتوبر، شاطئ النخيل العجمي، من كيلو 21. السعر كاش وقابل للتفاوض 710,000. المعاينة مجانا طول الاسبوع من 10 صباحا ل 6 مساء. يوجد بالمدينة امن وبوابات وحراسه حاجز امواج في البحر، شاطئ خاص، كافيهات وحمامات سباحة، مطاعم، فنادق، اسواق فتح الله، قسم شرطه. يوجد لدينا شقق وشاليهات الرواف دوليكس كاش وقسط على سنتين. وللاتصال بنا phone واتس 015 5 80 22 917 و 010 29 598 813. وان شاء الله نشوفكم في عرض جديد وعقار جديد. وكان معكم محمد ماهر، وما تنسوش نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام ونذكر الله لا اله الا الله، ونشترك في القناة ونفعل الجرس واعجاب ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.